السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مع فيديو جديد من قناتكم عالم الكمبيوتر والبرامج. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اكيد كتير منا حصل معاه انه حذف ملفات مهمة من الفلاشة بالخطأ، سواء كانت صور او فيديوهات او ملفات شغل او مستندات مهمة ايا كان نوعها، وافتكر طبعا ان الملفات ديت ضاعت نهائيا. في الفيديو ده هنجرب مع بعض برنامج ترن وشير فور DDIG، ونشوف عمليا ازاي نقدر نسترجع الملفات المحذوفة من الفلاشة بسهولة، وكمان هنتعرف على ميزة الفحص المجاني قبل الاستعادة لأي ملف. يلا بينا نبدأ على بركة الله. طبعا البرنامج اللي احنا بنتكلم عنه النهارده هو برنامج ترن وشير فور DDIG. البرنامج طبعا من افضل واشهر البرامج في استعاده الملفات المحذوفه، وبتوصل نسبه الاستعاده لحوالي 98%، وهو امن بنسبه 100%. البرنامج عنده القدره على استعاده الملفات سواء حدثت بسبب خطا بشري او استعاده التقسيم او استعاده القرص الصلب او استعاده من جهاز كمبيوتر معطل او اي سيناريو اخر. من المميزات الجميلة اللي موجودة في البرنامج قدرته على استعادة أكثر من 2000 نوع من أنواع الملفات من أي جهاز رقمي. البرنامج عنده القدرة على استعادة ملفات من الكمبيوتر أو اللابتوب أو الكاميرات الرقمية أو الطائرات بدون طيار أو معدات الرصد أو كاميرات اندفاعة أو ال SSD أو ال HDD أو اللي هي كروت الذاكرة أو اليو اس بي اللي هي الفلاشة أو السي دي أو الدي في دي أو أي نوع من أنواع وسائط التخزين. اول ما بفتح البرنامج بيظهر ليا بالصوره اللي حضرتك شايفها ديت، ارى كل البارتيشنات اللي موجوده على جهاز الكمبيوتر والهاردات اللي متوصله على الجهاز، وكمان بيقرا لو كنت حضرتك موصل فلاشه يو اس بي. طبعا هنا لو كنت هتروح تشوف اللي هي البطاقه بتاع الذاكره بس وتعمل عليها مسح تستعيد منها الملفات اللي راحت منك، وهنا لو كان محرك الاقراص السحابي، وهنا لو كنت حابب تستعيد الملفات من جهاز كمبيوتر معطوب طبعا هتوصل فلاشه وتحرق عليها نسخه من البرنامج وتدخل من البوت عشان تستعيد الملفات. هنا استعادة الملفات من ال NAS، وهنا ملفات الإصلاح. لو حضرتك استعدت ملف وحابب إن أنت تعمله عملية إصلاح سواء كان فيديو أو صور أو مستندات أو إصلاح صوتيات، البرنامج عنده القدرة على استعادة الملفات وإصلاحها. طبعا من هنا ممكن تغير اللغة الخاصة بالبرنامج. أنا طبعا عامله باللغة العربية، لكن لو حضرتك حابب تخليه بالإنجليزية هتغيره بالصورة اللي حضرتك شايفها ديت. دلوقتي هنعمل تجربه فعليه على البرنامج. انا موصل طبعا فلاشه يو اس بي على جهاز الكمبيوتر الخاص بيا، حاطط عليها ملفات مختلفه سواء ملفات صوتيه او صور او فيديو او وورد او ملف مضغوط او ملف PDF. زي ما حضرتك شايف دلوقتي ابدا ارجع تاني على الفلاشه، اقف عليها واعمل لها عمليه تهيئه. طبعا الفرومات ده اصعب نوع من انواع الحذف اللي بيحصل على الفلاشات. ابدا اعمل بت، اضغط على موافق وانتظر لما يتم عمليه فرومات للفلاشه الخاصه بيا. زي ما حضرتك شايف كده انا قمت بفرمطه الفلاشه، اصبح ما عليهاش اي حاجه. ادخل على الفلاشه الاقي الفلاشه اصبحت ملف فارغ. الخطوه اللي بعد كده اروح رايح على البرنامج وبعد كده احدد اللي هي بطاقه الذاكره اللي هي الفلاشه الخاصه بيا زي ما حضرتك شايف كده كينجستون داتا. ابدا اختار اللي هو المسح. هنا بيقول لي حدد الملفات اللي انت حابب ترجعها، فحضرتك هتحدد الملفات اللي انت حابب ترجعها من على الفلاشه. انا هختار طبعا اللي هي الوثائق والفيديو والصور والصوت، وهبدأ أعمل عملية مسح الأنواع اللي أنا حددتها. أضغط على بدء المسح. طبعا البرنامج هيبدأ في عملية مسح لكل الملفات اللي موجودة على الفلاشة. طبعا المسح اللي بيقوم بيه مسح متقدم. هنتظر طبعا لحين الانتهاء من عملية المسح. طبعا بمجرد ما البرنامج هيبدأ في عملية الاستعادة، لو لاحظت حضرتك هتلاقي مستملك أنواع الملفات بتاعتك لصور وفيديو ووثائق وصوت، بحيث إن أنت تستعيد الملفات بمنتهى البساطة. طبعا الجزء ده من الفيديو أنا مسرعه عشان ما أطولش على حضرتك الفيديو. هننتظر مع بعض لحين استعادة الملفات بنجاح. زي ما حضرتك شايف كده ظهرت رسالة اكتمل المسح بنجاح. كل اللي انت هتعمله هتضغط على كلمة نعم وتبدأ تستعرض أو ترجع الملفات الخاصة بيك. من أجمل المزايا اللي موجودة في البرنامج إن أنت عندك القدرة على استعراض الملفات قبل ما ترجعها على جهاز الكمبيوتر عشان تتأكد إن ملفاتك تمام وسليمة. لو رحت على الصورة قبل ما أرجعها هبدأ أروح هلاقي إن الصورة رجعت بنجاح. لو رحت على ملف الفيديو هضغط عليه. طبعا من المعروف إن ملفات الفيديو دي من أصعب الملفات اللي بترجع، فالبرنامج بيرجعها، ولو كان فيها مشكلة كمان بيعمل لها عملية معالجة بالذكاء الاصطناعي عشان يصلح لك ملف الفيديو لو كان فيه مشكلة. لكن الحمد لله البرنامج أصلا رجع الفيديو بدون أي مشاكل. زي ما حضرتك شايف طبعا انا مش هقدر اكمل الفيديو عشان حقوق الطبع والنشر. لو رحت على اللي هي الوثيقه هروح على ملف PDF، هبدا استعرض ملف PDF هلاقي ان الملف رجع بنجاح زي ما حضرتك شايف. لو رحت بقى على ملف الصوت هو ملف MB
3 هضغط عليه هبدأ أشغله. بسم الله الرحمن. زي ما حضرتك شايف كده الملف رجع بنجاح. الخطوة اللي بعد كده هبدأ أحدد الملفات اللي أنا حابب إن أنا أرجعها. أروح رايح على ملفات الصور، أحدد ملف الصورة اللي أنا حابب إن أنا أرجعه. الفيديو نفس الكلام، هضغط عليه هختار الملف اللي أنا حابب إن أنا أرجعه. هروح رايح على الوثيقة، أحدد ملف البي دي إف وملف اللي هو الوورد، وبعد كده ملف الصوت أحدد ملف الام بي 3. نيجي بقى لخطوة الاستعادة، هضغط طبعا على استعادة. في الوقت ده حضرتك لازم تختار مكان غير المكان اللي كانت موجودة عليه الملفات، لأن أنت لو رجعت ملفاتك في نفس المكان الملفات هتتلف ومش هترجع سليمة، ففي الوقت ده لازم تختار مكان تاني. هبدأ أختار مكان غير الفلاشة، هحدد مثلا هنا مجلد، هختار إن أنا أرجعها على سطح المكتب. هبدأ أحدد المجلد وأبدأ أعمل عملية حفظ الآن. هيقول لي استعادة فقط ولا إصلاح واسترداد. طبعا أنا الملفات بتاعتي أصلا رجعت بنجاح، فأبدأ أضغط على استعادة فقط. لو حضرتك كان في ملف تالف هتختار إصلاح واسترداد. أنا هضغط على استعادة فقط. هتبدأ طبعا عملية الملفات في الاستعادة. أنا انتظر لحد ما نستعيدها بنجاح على جهاز الكمبيوتر. زي ما حضرتك شايف كده اكتمل الاسترداد. هبدأ أعمل عملية عرض للملفات المستردة. أبدأ أستعرض ملفاتي، أدخل على ملف الصوت. زي ما حضرتك شايف كده الملف رجع وشغال. بسم الله الرحمن. ابدا ارجع خطوه لورا، اروح على الصوره، استعرض الملف، اضغط على الملف، الاقي ان الملف رجع بنجاح. ارجع خطوه لورا، اروح رايح على الفيديو، ابدا اجربه. زي ما حضرتك شايف كده الملف رجع. طبعا انا مش هقدر اشغله عشان حقوق الطبع والنشر بتاع الفيديو. ارجع خطوه لورا، اروح رايح على الوثيقه، افتح ملف الوورد، هتلاقي الملف فتح معايا بنجاح. ابدا ارجع خطوه لورا، اروح رايح على ملف اللي هو البي دي اف، ابدا افتح ملف البي دي اف. زي ما حضرتك شايف كده ملف البي دي اف فتح معايا بنجاح بدون اي مشكله. طبعا بكده يبقى انا قدرت ان انا استعيد كل انواع الملفات اللي كانت موجوده على الفلاشه الخاصه بيا بنجاح. طيب هنحمل البرنامج ازاي؟ بمنتهى البساطه، حضرتك هتضغط على الرابط اللي انا ان شاء الله هتركه لك في صندوق الوصف وفي اول تعليق مثبت اسفل الفيديو، تضغط على فري داونلود، هيبدا يظهر معاك على طول البرنامج. زي ما حضرتك شايف كده هيبدا يظهر البرنامج. هبدا احمله تحميل عادي خالص وتثبته بمنتهى البساطه. لو حضرتك اشتغلت بالنسخة الفري مش هتقدر تستعيد إلا 2 جيجا فقط من الملفات المحذوفة من على الجهاز الخاص بيك. أما لو حابب إن أنت تستمتع بكل الخصائص بتاع البرنامج، سواء إن أنت تستعيد ملفات غير محدودة أو إصلاح للملفات أو إن أنت تتعامل مع الكمبيوتر المعطوب الخاص بيك، فهتختار اللي هو إن أنت تشتري الآن. ودلوقتي في بقى خيارات مختلفة أمام حضرتك، إما إن أنت تختار نسخة لمدة شهر أو نسخة لمدة سنة أو مدى الحياة. حضرتك هتختار العرض اللي يناسبك بخصم 20%. وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو، واستعرضنا مع بعض تجربة حقيقية لبرنامج ترنو شير فور دي دي اي جي وطريقة استرجاع الملفات المحذوفة من الفلاشة خطوة بخطوة. أتمنى طبعا يكون الفيديو أفادك، وما تنساش طبعا تعمل لايك وتشترك في القناة عشان يوصلك منا كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.